ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد هنبتدي نتكلم عن احد العلاجات المنزليه منشور عنها دراسات كتيره جدا. يعني انت ما انتش متخيل ان شوربه الفراخ او شوربه الدجاج بمعنى اصح منشور عنها دراسات اكلينيكيه في دول زي اليابان، زي امريكا، زي ما احنا هنشرح مع بعض في حلقة النهاردة، وتأثيرها الساحر في علاج الأمراض. أنا عاوزك تركز معايا لأن احنا اتفقنا احنا بنأسسك عشان تتعلم تغذية علاجية صح وتتعلم نباتات طبية صح. فلما نيجي نتكلم في الأمراض الموضوع بالنسبة لنا يكون سهل جدا. يعني أنا حبيت ان أنا أعمل سلسلة بتاعة أسرار وفوائد، قلنا هنقسمها نصين. نص هنتكلم فيه عن النباتات الطبية والمنتجات الغذائية، يعني تلاقيني بعمل حلقة عن القمح ومنتجاته، عن الذرة ومنتجاته، عن الصويا ومنتجاتها وهكذا. وبعدين بعد كده هنبتدي ناخد بقى الحلقات بتاعة الأمراض. هناخد في الحلقات بتاعة الأمراض هنلقط من النباتات الطبية اللي احنا اتكلمنا عنها والتغذية والأغذية اللي احنا اتكلمنا عنها. واحد من الحاجات الأساسية جدا في العناصر الغذائية المهمة جدا في الشفاء يا جماعة هي الشوربة. أنا عشت في الصين. الصينيين لازم يوميا يكون عندهم طبق شوربة كل يوم في الأكل، لازم. وطبق الشوربة ده بيستغلوه اللي هم بيحطوا فيه الأعشاب العلاجية بتاعتهم. يعني مثلا زي ما أنا قلت في حلقة من الحلقات السابقة، إحنا عندنا فطر اسمه فطر السيلفر اير، أو بيسموه المشروم الفضي، مشروم الأذن الفضية. مشروم الأذن الفضية ده بيستخدموه الصينيين والصينيات عشان بيخلي البشرة ناعمة وبيخلي البشرة ملمسها زي ملمس الأطفال للستات وللكبار، لذلك ما بتلاقيش حد بيعجز في الصين. بيحطوا حاجات تانية زي فطر الريش اللي انتوا بتعرفوه او هو مشهور جدا، زي فطر الكورديسيبس. يعني هم بيقلبوا الشوربة دي لحاجة علاجية. ده اللي احنا عاوزين نتعلمه مع بعض النهاردة، ان الشوربة دي لها اصلا فوائد علاجية، وفي نفس الوقت انت ممكن تقلبها مش بس فوائد علاجية موجودة فيها، لا ده كمان انت بتضيف حاجات تزود فاعليتها زي ما هنشرح النهاردة بإذن الله عز وجل. طيب، عاوزين نحط اساس. هنعمل زي كل دول العالم المحترمة، انت جسمك بيحتاج للشوربة والمية الدافية عامة في الوجبة الرئيسية بتاعتك، سواء كانت غدا او كانت عشاء على حسب وجبتك الرئيسية بتبقى امتى. ولازم الوجبة الرئيسية دي يكون فيها شوربة زي ما احنا شرحنا في الحلقات اللي فاتت. قبل الوجبة زي ما انا بعمل دايما، اتعود معايا وجبتك الرئيسية او وجبتين في اليوم خد قبلهم الليمون مع خل التفاح. يبقى الليمون وخل التفاح والمية قبل الوجبات الرئيسية. في الوجبة ذات نفسها لازم يكون في ايه؟ لازم يكون في شوربة. اما كانتش شوربة فراخ تبقى شوربة لحمة، اما كانتش شوربة لحمة تبقى شوربة سمك، اما كانتش شوربة سمك يبقى اعمل شوربة خضار، ما كانتش شوربة خضار يبقى اعمل شوربة عدس. بس استنى، حذاري ان الشوربة دي تبقى اندومي. حذاري، انا بقول اهو، اياك. ده انا هعمل حلقة كاملة عن المواد الفعالة وهختص منهم واحد من الحاجات اللي موجودة في الاسواق اللي هي مرقة الدجاج. ما هو مرقة الدجاج وسيل اندومي الاتنين دول متفقين مع بعض اللي هم بينضاف عليهم مادة اسمها المونوصوديوم جلوتاميت، او بيسموها الملح الصيني، اللي الدراسات اكدت انها مادة قاتلة بامتياز. شوف، ناس كتير بتطلع وتقعد تقول لك ايه يعني هو المونوصوديوم جلوتاميت ده
ما هوش قاتل اولا الدراسات بتؤكد قطعيا ان الماده دي ما تنفعش الاطفال، اللي هو كل يوم بيتباع الاطفال في المدارس والكانتين. ده رقم واحد. رقم اتنين، اذا كانت الماده مش سامه على مره واحده ولا مرتين، بس هي سامه لو بقت في المتناول اليومي، اللي للاسف الناس اللي بيتها دلوقتي ممكن يكون الاندومي ده مره في الشهر مفيش فيه مشكله، لكن المشكله اللي الناس قلبوا الشيء اللي المفروض يكون مره في الشهر لشيء يومي، لشيء بقى معتمدين عليه في الغذاء بتاعهم، بقى ده الغذاء اصلا اللي هو اللي فيه عناصر غذائيه، بالعكس ده فيه مواد ضاره كمان. فانا ضد تماما استخدام القرف ده، سواء كانت الشعريه بتاعت اندونيسيا دي او مرقه الدجاج. ما تستخدمش الحاجات دي لو سمحت، الحاجات دي قاتله. طيب لازم تعرف حاجه مهمه جدا برضو، ان شوربه الفراخ دي قديمه جدا جدا جدا. يعني اول واحد وصفها للعلاج كان طبيب عربي قديم، هو كان يهودي اسمه موسى ابن ميمون. وموسى ابن ميمون ده كان طبيب صلاح الدين الايوبي يا جماعه. وكان الطبيب اليهودي موسى ابن ميمون ده كان بيوصف دايما شوربه الفراخ دي للناس اللي عندهم تعفن في جسمهم، اللي احنا بعد كده عرفنا ان التعفن ده سببه البكتيريا. جه واحد من الفرنساويين، العلماء الفرنساويين في السنين اللي فاتت، اسمه ايرون زيمنت. ايرون قال والله ده شوربه الفراخ فعاليتها زي ما هنشوف دلوقتي في الابحاث بتوازي نفس فعاليه البنسلين بالظبط. يعني انت لما بتاخد شوربه الفراخ، ما تشرب شوربه الفراخ كانك كل يوم بتشرب بنسلين. يبقى اي حد محتاج البنسلين يوميا، احنا قلنا شبه، لازم يشرب شوربه فراخ كل يوم. اللي هم مين؟ العيال الصغيره اللي عندها لوز مزمنه يا جماعه. العيل الصغير اللي عنده لوز مزمنه اكله شوربه فراخ كل يوم. الواد اللي عنده حساسيه صدر محتاج كل يوم مضاد حيوي، اكله شوربه فراخ كل يوم. وده اللي قاله ايرون في الدراسات. وقال ان الناس اللي عندهم كحه مزمنه، يعني اي حد عنده مشاكل في الصدر، كحه ناشفه ببلغم، حساسيه صدر، مشاكل في اللوز، مشاكل في الحنجره، عاوز مضاد حيوي لاي شيء، حتى لو صديد على البول، حتى لو صديد في البول، صديد على الكلى، اكل. احنا هنا بدانا اهو قلنا نحط اساسيات التغذيه العلاجيه اهو. يعني انا بعد كده لما اجي في الحلقات قدام بتاعه اللوز هتبقى انتوا شطار، هتقولوا نبات القسط ونبات الاخنيسيا والاكل بتاع شوربه الفراخ زي ما هنشرح قدام ان شاء الله. وكان ايرون قال والله بما ان هي مضاد حيوي فاحنا هنسميها بنسلين اليهود. ليه سميها بنسلين اليهود؟ عشان نسبة للاخ مين؟ الطبيب العربي موسى ابن ميمون. يعني شوربة الفراخ، انا ما بيجي لي دايما مريض زي ما انت هتسمع دلوقتي ونشوف الفوائد ان شاء الله. اي مريض عنده مشاكل في القلب، زي مثلا مشاكل الكسور الشرايين التاجيه وانسداد الشرايين التاجيه وتصلبها، وان المريض ده بيكون عرضه لمشاكل القلب بعد كده زي ضعف عضله القلب ومشاكلها. دايما انا بقول للمريض ده شوربه الفراخ يوميا، مع اللي انت تحط عليها البصل، اظن انتوا عرفتوا من حلقه البصل ليه، وتحط عليها التوم، اظن انتوا عرفتوا برضه في حلقه التوم ليه، وبتحط عليها كمان الفجل والبصل والثوم. دي كلها نباتات طبيه، اما انت بتحطها في الشوربه المواد الفعاله بتاعتها بتقعد في الشوربه، بتدخل في الشوربه، فانت ما بتشربها وبعدين تاكلها ما بتعملكش مشاكل للناس اللي عندهم مشاكل في القولون. فاذا الشوربه دي مهمه جدا جدا جدا، سواء للصغير، الطفل الصغير عشان خاطر المشاكل بتاعه الصدر، سواء الجهاز التنفسي العلوي او الجهاز التنفسي السفلي، والكبير عشان خاطر الايه؟ المشاكل بتاعه القلب. وهنشرح برضو الدراسات بتقول ايه. شوربه الفراخ مهمه جدا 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 للناس اللي بيعملوا حميه الكيتو. الكيتو ده اللي ما يعرفش الكيتو ده كلمه حميه يا جماعه عشان نتعود على الاسماء مع بعض انا وانت. كلمه حميه يعني نظام غذائي، فاما انا اقول كلمه حميه يعني انا اقصد كلمه نظام غذائي، عشان انا دايما اقول كلمه حميه كذا فانت تبقى عارف ده نظام غذائي. يعني حميه الكيتو او الكيتوجينيك دايت ده نظام غذائي معين بتبقى نسبه الدهون فيه 70% ونسبه النشويات فيه
5% ل 10% بالكتير، ونسبة البروتين فيه من 20 ل 25%. دي حمية مخصصة للناس اللي عندهم ضغط والناس اللي عندهم سكر. الحمية دي بتستهدف اللي انت بتقلل الانسولين قدر الاستطاعة، فاما الانسولين يقل امراض مقاومة الانسولين كلها بتتعالج. من ضمن امراض مقاومة الانسولين اللي هتتعالج مثلا الضغط، السكر، الامراض دي كلها بنسميها كلها امراض مقاومة الانسولين. اما انت بتعمل حمية الكيتو، انت بتدخل الحمام تعمل مية كتير، لان اللي بيمسك واحد من الحاجات اللي بتحبس مية في جسمك هو هرمون الانسولين. فما انت بتعمل ميه كتير بينزل منك معادن كتير، فلذلك بتحتاج ان انت تعوض المعادن دي. عشان تعوض المعادن دي دايما في الكيتو، من اساسيات الكيتو بقى مين؟ حاجه اسمها ايه؟ البون بروس او شوربه العظم، اللي هي زي شوربه مين؟ شوربه الفراخ. شوربه الفراخ غنيه جدا بالكالسيوم، برضو غنيه جدا بالمغذيات اللي انت هتحتاجها لو انت بتعمل حميه الكيتو. لازم لو انا بعمل كيتو لازم كل يوم شوربه، وبالاخص يا اما شوربه عظم بقر، يا اما شوربه عظم مين؟ شوربه عظم فراخ. ولو فيها فايده وفيها كالسيوم زي ما احنا قلنا، يبقى اكيد 100% بتفيد العظم. ده يبقى يعني ايه؟ بنحط اساسيات مع بعض. اخر نقطه في المقدمه قبل ما نخش على الدراسات زي ما احنا متعودين مع بعض، هي في النقطه بتاعه الحلقه اللي انا اتكلمت فيها على موضوع الغسيل بتاع الفراخ. اولا انا بشكر كل الناس على تعليقاتهم الجيده، ده رقم واحد. رقم اتنين، زعلان من بعض التعليقات البايخه المستفزه. شوف، انا ما بنصحك على شيء او بنصحك بشيء منشور عنه دراسات. يعني انا بتكلم في اطار، انا راجل دارس الطب والصيدله مجتمعين، مش بس تبقى انت فاهم، بس انت بتشوف مين الاول؟ انت بتشوف واحد دارس الطب والصيدله مجتمعين الاثنين. فانا بتكلم في اطار البحث العلمي، يعني ما بتكلمش خالص خارج اطار الدراسات خالص. دايما حتى المرضى بتوعي متعودين على كده وعارفين عني الكلام ده، اللي انا ما بفتيش. فانا في موضوع غسيل الفراخ ده ما فتتش. يعني انا جايب لك موقع جامعه دريكسل، وجايب لك موقع منظمه او هيئه الصحه البريطانيه اللي بتؤكد وبتقول لك لو سمحت ما تغسلش الفراخ في المطبخ في المكان اللي انت هتاكل فيه بعد كده. فانا عاوز اقول لك على نقطه مهمه جدا يا ست الكل. عاوزه تغسلي الفراخ، اغسلي الفراخ في البانيو في الحمام، بشرط اللي انت تطهر الحمام ده كويس جدا بعد الغسيل. احنا قلنا مشكله الغسيل مش في الغسيل، المشكله في الطرطشه. انت لما بتغسل بتطرطش. شوف لك حته تغسل فيها تانية غير المطبخ. روح اغسل فوق السطح، ان شاء الله تغسل في البلكونه، بعد كده بقى في البلكونه وابقى عقمها بقى ولا مسحها. اغسل في اي حته بس ما تروحش تغسل في المطبخ. دي نقطه. النقطه الثانيه، احسن من الغسيل ممكن تغلي الفراخ غلوه ولا اتنين، وبعدين بعد كده ترمي الميه، وبعد كده ممكن تغسلي. ما انت المشكله عندنا احنا عاوزين نرفع درجه الحراره اللي بيها نقتل اي بكتيريا ونعقم زي ما احنا بنعقم الادوات الجراحيه بتاعتنا. بعد ما تعقم يا عم بغسل زي ما انت عاوز بقى، اعمل شربتك براحه كده وبهدوء، بحيث ان انت تطلع الزفاره زي ما الناس قالت يا دكتور احمد. لا، اصل اللحمه ممكن، اصل الفراخ زفره وزهمه ومش هتنفع الكلام ده. لا، مفيش الكلام ده، مش هينفع تغسلها في المطبخ، مش هينفع. 226 نوع من البكتيريا بتعمل امراض قاتله. انا اللي بشوف الكلام ده في العياده، انت ما بتشوفش حاجه. والناس كاتبه في التعليقات ما طول عمرنا بنغسل الفراخ وزي الفل. انت ما انتش زي الفل ولا حاجه، انت ما انتش عارف حاجه، انت ما انتش زي الفل. انا اللي بشوف في العياده وعارف. طيب، فاذا كنت هتغسل الفراخ زي ما اتفقنا اهو، اغسل في الحمام او اغسل في اي حته بعيد سطح ولا اي مكان تاني غير المطبخ، وبعقم المكان ده كويس جدا بقى بالفينيك بعد ما تخلص غسيل. او اللي انت تغلي الفراخ زي ما انا عملت، بعد ما تحطها في الحلقه زي ما انا عملت في الحلقه بتاعه غسيل الفراخ، وتغلي غلوه ولا غلوتين، وبعد ما تغلي غلوه خلاص انت عقمت الفراخ، طلعها اغسلها يا سيدي، هي خلاص اتعقمت. المهم اللي انت سخنتها عقمتها اتعقمت، طلعها اغسلها، وبعد كده بقى حطها تاني، وبعدين يبتدي بقى اعمل شغلك تاني. المهم اللي انت تلتزم بالتعليمات ده، الله يبارك لك. طيب، الدراسات بقى 13 اكتب معايا للناس اللي بتكتب معايا الشطار، عشان احنا اتفقنا بنعمل تجميعات. الناس الشطار اللي بيسمعوا الكلام واللي متابعين، يعني 13 مرض، 15 دراسه. تخيل شوربه الفراخ معمول عنها 15 دراسه.
15 دراسه عن تاثير الفوائد بتاعه شوربه الفراخ على الجسم. ما عادش كل حاجه بالدراسات، ما عادش في حاجه كده بتتعمل، ما عادش في شيء كده بيتقال وقد يكون انه، ما فيش قد دي بقى خلاص، ما عادش في شك ان شاء الله، العلم اكد الفوائد. 13 مرض، 15 دراسه، اكتر من 3 تاثيرات جيده للجسم بالنسبه للدراسات المنشوره. اول دراسه كانت في اكتوبر سنه 1978، الدراسه رقم 1، اكتب معايا، يلا اكتب معايا، لازم تكتب فوائد شوربه الفراخ. هنشرب كل يوم شوربه فراخ ان شاء الله للناس اللي عندهم الامراض اللي هنحكي فيها النهارده. 1 اكتوبر سنه 1978، شوربه الفراخ فعاله جدا في علاج امراض والتهابات الصدر. تاني، اي حد عنده حساسيه صدر، كح، واد عنده كح، عنده لوز، اي مشاكل في الجهاز التنفسي العلوي السفلي، لازم شوربه فراخ كل يوم، جزء من العلاج. الناس اللي عندها برد، الناس اللي والبرد الايام دي بيعمل التهاب رئوي الوحش ده، الناس اللي عندها برد لازم شوربه فراخ لازم تقوي نفسك بالفراخ، لازم، انها بتقوي المناعه جدا. ما بتشوفش الناس في مصر لما واحده بتولد، ما شفتش فيلم الحفيد لما راح الراجل اشترى كام جوز فراخ للبت بعد ما ولدت عشان تاكلهم، عشان تتقود ومناعتها تتظبط وتبقى زي الفل. 1 سبتمبر 2005 في اليابان، الدراسه رقم 2. خلي بالك عشان احنا نقول ورا بعض كذا دراسه لليابان عشان تاكد ان الشيء ده فعال جدا. دراسات من اليابان، من بيت العلم. 1 سبتمبر 2005 في اليابان، شوربه الفراخ قادره على استئصال التوتر العصبي، واللي هي بتقلل مستوى الكورتيزول القاتل في جسمك، وعلاج للاجهاد الذهني. شوف، اليابان في عندهم مشكله كبيره جدا، الناس دي بتعشق الشغل بطريقه فوق الوصف والتخيل. هم والصينيين بالمناسبه، وانا عشت في الصين واتعلمت منهم القصه دي. يعني انا بعشق شغلي زي الصينيين بالظبط كده، وبخاف على شغلي جدا، وممكن اشتغل فوق ال 10 12 ساعه في اليوم. مشكله الشغل الكتير ان انت كل اللي انت بتكون اندر ستريس، بتبقى تحت ضغط عصبي. الضغط العصبي بيبقى فيه مشكله، اللي هو بيزود لك انتاج احد الهرمونات من الغده الكظريه اسمه هرمون الكورتيزول. هذا الهرمون فيه مشكله، اللي هو مع الوقت بيدمر جسمك، بيعمل سكر، بيعمل كبد دهني، بيعمل اكتئاب، بيعمل صداع مزمن، مشاكل في الجهاز الهضمي، الام في المعده، اجهاد مزمن. بنسمي كل الاعراض دي واعراض الاكتئاب والتوتر العصبي دي الاجهاد الذهني او متلازمه الاجهاد القذري، مشهوره جدا، كرونيك فاتيج سندروم او متلازمه الاجهاد القذري، للناس اللي بيكونوا عرضه للتوتر العصبي، الشغل الكتير، كمان العدوى المزمنه بتعمل اجهاد على فكره في الجسم. العدوى المزمنه، واحد عنده حساسيه صدر مزمنه مثلا، واحد عنده روماتويد مزمن مثلا، واحد عنده سكر مزمن مثلا، واحد عنده ضغط مزمن مثلا، كل ده بيعمل ضغط على الجسم. في 1 سبتمبر 2005 الدراسات في اليابان بتقول لك لا، ده شوربه الفراخ لو شربتها كل يوم هتظبط لك الموضوع ده. الاجهاد ده يروح خالص، الاجهاد الذهني، الاجهاد البدني واعراضهم. يبقى دي الدراسه رقم 2. خلي بالك ان الغده الكظريه دي فيها مفتاح فتح زي الكوبس الكهرباء كده، فتح، مفيش فيها قفل. يعني الغده الكظريه دي اشتغلت لازم حاجه تقفلها، لان مفيش هرمون بيوقفها. الهرمون اللي بيوقفها اكلك بقى، زي مثلا الريحان مثلا، زي ما هنتكلم في حلقه الريحان ان شاء الله باذن الله تعالى، هنشرح قد ايه الريحان ده عظيم في علاج الامراض. زي ما هنتكلم في الجينسنج اللي احنا بنسميها مجموعه النباتات الطبيه الادابتوجينز، النباتات الطبيه المكيفه، اللي هي النباتات الطبيه القادره على ضبط اداء الغده الكظريه. طيب، رقم 3، دراسه رقم 3، 19 فبراير 2010، 12 الدراسه في اليابان بتقول ان شوربه الفراخ فعاله جدا في علاج ضغط الدم، زي ادويه الضغط بالظبط. ليه؟ لانها بتقلل مين؟ اللي احنا لسه كنا بنتكلم في الدراسه اللي قبلها، كل الدراسات مربوطه ببعض وكلها بتؤدي لنفق واحد وطريق واحد. قال لك ان كمان شوربه الفراخ بيبقى فيها ماده فعاله اسمها تشيكن كولاجين هيدرولايسيت. تشيكن كولاجين هيدرولايسيت، الماده دي فعاله جدا في علاج ضغط الدم المرتفع. يلا نكتب تجمعات مع بعض انا وانت. انا لو مريض ضغط يبقى اول حاجه اعملها ايه؟
هشرب يوميا شوربه الفراخ مع حميه الكيتو مع النباتات الطبيه اللي هنشرحها في الحلقات ان شاء الله اللي جايه، عشان نعالج ضغط الدم المرتفع ونخلص منه خالص باذن الله عز وجل. طيب في 1 مايو 2002 دراسه رقم 4 في اليابان برضه، اللي بالك دي الدراسه رقم 3 في اليابان، احنا قلنا هنقول كذا دراسه مع بعض اتعملت في اليابان عن شوربه الفراخ، ان شوربه الفراخ يوميا قطعيا بتمنع عنك حدوث الجلطه لو انت مريض ضغط. انا لو مريض ضغط او مريض سكر بكون عرضه كل يوم والتاني اللي يحصل لي تجلط لا قدر الله في القلب، تعمل جلطه في القلب، مصيبه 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 قاتله، او جلطه في الدماغ، او جلطه في رجلي. لو انت مريض سكر مريض ضغط لازم يوميا شوربه فراخ تحميك من الجلطه، لان ده الشيء المميت والقاتل في الامراض دي، لغايه ما انت تعمل خطه علاجيه وتخلص من الايه؟ من الامراض بتاعه مقاومه الانسولين دي. في 1 اكتوبر 2001 دراسه رقم 5 تكتب معايا. بالمناسبه صحيح، فاكرين اللي كان في الحلقات بتاعه الزعتر قبل معلش الدراسه رقم 5، حلقه الزعتر ارجعوا لها هتلاقوني اتكلمت عن مين نباتين مع بعض بيقوا برضه من حدوث الجلطه، الزعتر والروزماري. تخيل انت كده، يا سلام، عامل شوربه فراخ بقى حاطط فيها بصل وزعتر وروزماري، يا حلاوه ده الشيء الجميل، دي التغذيه العلاجيه اللي بجد، اللي منشوره في كل كلمه فيها دراسه، كل كلمه with evidence، ببحث وبدليل، اللي احنا بنسميها دلوقتي يا جماعه evidence based complementary medicine، طب التقليدي او طب التراديشنال او طب النباتات الطبيه او طب البديل القائم على الدليل العلمي with evidence based، مش اللي هو بيتقال ويقولون انه يعالج الجلطه. يا عم هات دليلك. الدليل دراستي من اليابان اللي اتنشرت في 1 مايو 2002 اللي هي بتقول لو انا مريض جلطه قطعيا انا ان شاء الله شوربه الفراخ تحميني من حدوث الجلطه، اللي احنا بنتكلم عنه with evidence بدليل يا جماعه. طيب رقم 5 في اكتوبر 2001 اليابان برضه، رقم 4 دراسه رقم 4 في اليابان في شوربه الفراخ، ان شوربه الفراخ قادره على علاج ارتفاع ضغط الدم عن طريق اللي هي بتنزل هرمون الكورتيزول. قلنا دراسه شبيهه اللي هي في 19 فبراير 2010، وبرضه في دراسه بتاكدها في 1 اكتوبر 2001. الاثنين دول بياكدوا فاعليه وكفاءه شوربه الفراخ في علاج ضغط الدم المرتفع. يا جماعه ضغط الدم ده والله العظيم من اخطر الامراض جدا، يعني يكفي اللي ده مرض ما بياكلش اعضائك الرئيسيه، الكلى ما بتاكلش، دماغك ما بتاكلش، قلبك ذات نفسه ما بياكلش، بيفسخ القلب. يعني الضغط ده بيضيق الشرايين فبيخلي القلب يقعد يضخ في شرايين مسدوده، فبيفسخ القلب ويفسخ الشرايين، بيخلي صمامات القلب تضرب وبيخلي الشرايين تفرقع. فاما الشرايين تفرقع الشرايين بتكلم الكبد يبعت لها الكوليسترول الضار عشان ترمم الشرايين المفرقعه دي. فانت بالتغذيه السليمه حتى لو بتاخد علاج ضغط يا عم اعمل تغذيه سليمه. ليه؟ عشان ما الاقيش اللي انا بشوفه في المرضى. يعني انا بشوف حاجات في المرضى والله تحزن، بشوف مرضى داخلين عليا بياخدوا 3 ادويه ضغط، 3 وبعضهم بياخد 2. ليه؟ مفيش دكاتره يقعدوا معاك يقولوا لك كل ايه وما تاكلش ايه. بشوف مرضى يعني شيء يحزن والله يا جماعه، والله شيء يحزن، جاي لي ما خدش دواء الضغط النهارده، بس هو يعني اخده، هو بياخد دواء الضغط طول اليوم، كل يوم بياخده، كل يوم بياخد دواء الضغط بتاعه، فيوم ما خدوش هو جاي العياده قال لك يمكن الدكتور ينصحنا بشيء تاني ولا حاجه، تيجي تقيس الضغط بتاعه تلاقي الضغط بتاعه 180 على 120. ايه ده؟ تساله هو انت ما بتاخدش دواء ضغط؟ يقول لك لا والله انا باخده كل يوم، بس انا ما خدتوش النهارده بس وانا جاي لك. يوم واحد يا مؤمن ساب فيه دواء الضغط عنده ضرب ل 180 على 120. ده مسخره اقسم بالله، ده ما فيش حد ينصح الناس. ورقه وقلم مكتب معايا. الدراسه رقم 6 خرجنا بقى من اليابان في 1 سبتمبر 2003 سنغافوره يا جماعه، ان شوربه الفراخ ليها تاثير معالج لتضخم عضله القلب وارتفاع ضغط الدم وتصلب الشرايين.
دي في سنغافورة، بلد تانية هي بتؤكد فعالية وكفاءة شوربة الفراخ في علاج مشاكل القلب ومشاكل الدورة الدموية. تاني، أنا مش ضد إن المريض ياخد دواء القلب بتاعه ولا دواء الضغط بتاعه، ولكن أنا بنصحك بتغذية علاجية سليمة حتى لو مع الأدوية دي، عشان حتى الأدوية دي تجيب نتيجة. لأن الأدوية دي حضرتك لو أنت مش متغذى صح وما عالجتش السبب، قسما بالله ما هتعمل حاجة ولا هتجيب نتيجة، وكأنك بتاخد مسكنات ومع الوقت ولا هتعمل أي حاجة وحالتك هتسوء جدا. فعشان بس ما حدش يفهم غلط، انا ما قلتش حد يرمي دواء، ده مع ده لغايه ما انت تحط خطه غذائيه سليمه وترمي فعلا الدواء وتخلص علاج السبب. في ناس كتير جدا من الدكاتره لما تيجي تتكلم معاهم عن حميه الكيتو وتقول له حميه الكيتو ممكن تعالج الضغط دي تماما، يقول لك يعني انت بتهزر. المدرسه بقى القديمه، يعني يا ريت بعد اذنك خش اقرا وشوف الدراسات قبل ما انت تعترض وتقول الكلام ده كلام مش حقيقي. مفيش الكلام ده، كلامك هو اللي غلط، لان انت لسه يعني نايم على الكتب اللي من سنة 1950. ربنا يهديكم. 1 فبراير سنة 1975 شوربة الفراخ فعالة في علاج الالتهاب الرئوي. دي دراسة تانية غير الدراسة اللي اتعملت في أكتوبر 1978 برضه بتؤكد اللي هي بتعالج التهابات الصدر. تاني، أنت محتاج الرئة تكون قوية الأيام دي. كل ما تكون الرئة بتاعتك قوية، كل ما انت ان شاء الله مناعتك على التصدي للاوباء زي الاوباء اللي موجوده الايام دي، يكون مناعتك قويه جدا وصدرك قوي جدا قادر ان هو يتصدى للكلام ده. فانا انصحك الايام دي من الان فصاعدا، كل ما سنك يكون كبير، لان يعني نسب الوفيات مع كورونا بتعلى جدا مع السن، كل ما لازم اشرب شوربه فراخ كل يوم. اكتوبر 2000 نبراسكا امريكا، شوربه الفراخ فعاله جدا في علاج التهابات وعدوى الجهاز التنفسي. برضه دي الدراسة دي اتعملت فين؟ اتعملت في أمريكا. آخر حاجة عاوز أقولها لك إن برضه في دراسة في 2017 بتتكلم عن إن شوربة الفراخ من الحاجات القوية اللي فيها ناس كتير من المادة الفعالة اللي اسمها الجلوتامين. ده أحد الأحماض الأمينية المهمة جدا لجسمك عشان خاطر يعمل التهاب القولون او التئام للجروح اللي بتكون موجوده في القولون نتيجه الالتهابات المزمنه. فلو واحد عنده التهاب في القولون، احنا كنا اتكلمنا قبل كده لو تفتكروا عن البطاطس في الاكل، بيحط بطاطس مع مع شوربه الفراخ بتاعته بالهنا والشفا، ان شاء الله تكون بالنسبه له ان شاء الله غذاء ودواء، تنفيذا لوصيه ابو الطب ليكن غذائك دواءك. اتمنى تكون حلقه النهارده في الاساسيات بتاعتنا في التغذيه العلاجيه وفي حلقه اسرار الفوائد تكون عجبتك. لو سمحت اعمل لايك للفيديو اذا كان عجبك، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، وما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه، وما تنساش تشير الحلقه لاصحابك على الفيسبوك وتشيرها لاصحابك على الواتساب، وما تنساش تبعتها على الجروبات بتاعه الواتساب والجروبات بتاعه الفيسبوك. ان شاء الله تكون حلقه مفيده ليك ولعيالك ولكل اسرتك. اشوفك على خير، شكرا، الى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.